25 عاما وصباحاته فوق هذا الكرسي، تنظر إليه خاطفة، ينظر إليها وينخطف، ثم يكتب قصيدته. كان اسمه سليمان عواد. هو يقول: اتركيني مؤقتا أيتها الأرض، دعيني أتحرك كما آوى، وعندما أموت افعلي برفاقي ما تشتهين. يا أيتها الأرض الحانية، أيها التراب اعتقني من أغلال أسرك. مات سليمان عواد فانقطعت صباحات البنت، لم تعد تسجل خطوتها أمام زجاج المقهى. مقهى الروضة، آخر ناد لمنوعات الحياة الثقافية السورية. في مقهى الروضة كتاب، فنانون، سياسيون في مواقع المعارضة، سياسيون في مواقع الموالاة، ومخبرون، متشردون إن شئت، وكذلك ناس أصيبوا بالملل فاختاروا طاولة الزهر، اللعبة الأكثر عبقرية في كسر الملل. أستيقظ الساعة 7، ولكي أصل 7:30 إلى المقهى وأستمر في هذا الوقت المبكر كيما أتمكن من الكتابة عن موضوع الساعة. وصل في وقت كانت الغيبوبة بدأت تلم بالرئيس الفلسطيني ياسر عرفات. أنا الآن بعدما سمعت عن الخبر الرسمي لوفاة الرئيس عرفات، أكتب شيئا عن تاريخ هذا الرجل الذي هو تاريخ الشعب الفلسطيني. أبو حلو، صندوق بريد المنفيين العراقيين منذ ربع قرن مضت، منذ صدام حسين إلى حروب الزواريب والفلوجة. كثيرون عبروا وغادروا، وما زال فوق كرسيه في مقهى الروضة. يعني الروضة لأنه هي يعني مكان يجمع كل شيء يعني. ياسين الحاج صالح يقرأ صحيفته. كان قد أمضى سنوات من عمره سجينا قبل أن يعود إلى مقهى الروضة، فيما يظن جمال دورمش أنه يقاسم الروائي التركي يشار كمال متاهته. هو يقول ذلك. جمال، أنا ما بترجم هون، إنما هذا المكان أشعر فيه كمترجم لتناقضاتي. بيوسع زبائن عادل استعارة صحيفة كويتية، لبنانية، خليجية، وربما صحيفة حكومية سورية. أعطينا جريدة والله، بس تخلص منها رجعها. أنا الترخيص حصلت عليه من 3/8. الجريدة ثقافية اجتماعية ناقدة. هلا ما صدرت بسبب في عقبات كثيرة، منها مالية ومنها توفر المكان. الجريدة لها طموحات كبيرة كثير إنه هي تكون منتشرة في كل سوريا، تنقد كل ظواهر الخطأ، من الفساد إلى القضاء، إلى التعليم، إلى الصحة، إلى السجون، إلى الرشوة، إلى كل ما هو خطأ في المجتمع. يعني هوية الجريدة هوية وطنية، تظهر يعني تبرز الظواهر السلبية في مجتمعنا وفي الممارسات اليومية حتى بالسلطة. لا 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 لا، ما أنا حبيت أبدا. في المقهى حرية الكلام متاحة منذ القديم، يلجأ إليها الناس في مجتمعاتنا للتعبير عن آرائهم والتنفيس عن معتقداتهم وأفكارهم. جلستي في مقهى الروضة هي عبارة عن محاولة ترجمة تناقضاتي اللي بتعكس تناقضات الرواية. هل أنت صرصار ولا بونابرت؟ بدك نحكي بالعامية؟ نحكي أوكي خلاص بالعامية. أنا خليني أفهمك شو البونابرتية يعني. البونابرتية أنا في نظري له علاقة أساسا بنابليون بونابرت.
إجمالا أنا بالفترة الأخيرة أنهيت خلص الجزء الأول من مجموعة هشام كمال الروائية المؤلف من 4 أجزاء. إنه شخصيات روائية مثل ما سألتني أو عالم روائي ممكن يوجد بالمقهى اللي هو المكان الأصلي لوضع الأقنعة. مين قالنا حطوا الأقنعة؟ سؤال ثاني، لكن عموما كلياتنا حاطين. هشام كمال هون لمس بكل بساطة انكساراتنا، جروحنا، تناقضاتنا، فهذا السبب اللي دفعني اني اشتغل هالروايه هي. اعتقد انا اكون واحد من عمالقه السينما السوري. على مدى 25 سنه عاصرنا كثير من الشخصيات، يمكن اكثر ناس من اكثر عراقي عاصر شخصيات على هالغربه 30 سنه 25 سنه، بعتبرها انا بالنسبه لي مهمه جدا. وكثير ناس مرت من هون وراحت، يعني عرفت شلون، سافرت ووفقت يعني هذا يعني شفتهم كلياتهم، يعني تقريبا عاصرتهم كلهم يعني باهميتهم، يعني من شعراء، من ادباء، من سياسيين، من ناس مخضرمين، ناس ما لهم علاقه بالسياسه ابدا، مجرد اختاروا المنفى بسبب اوضاع البلد، يعني عرفت شلون؟ مصطفى المقداد المحرر في واحدة من الصحف الحكومية يجد في الروضة مناخا مواتيا للكتابة. هذا المكان ليس مجرد مقهى، لكنه منتدى سياسي وثقافي واجتماعي شامل. بالنسبة لي كإعلامي، باعتقادي شخصيا قدمت وكتبت وحررت في هذا المكان أهم وأكثر التحقيقات التي كتبتها إثارة في تاريخ حياتي الصحفية. الشاي حطه هو أحمد بس شرف. موت الزعيم الشيوعي اللبناني فرج الله الحلو بقي لغزا ألقى بظلاله على سامي جمعة رجل الاستخبارات الشهير الذي كان واحدا ممن رسموا ملامح الاستخبارات المصرية السورية زمن الوحدة. هو الآن يأخذ بعضا من وقته في المقهى. هل هو القاتل الفعلي لفرج الله الحلو؟ واتصلت برئيس مجموعتنا كان اسمه رائد نعسان زكار، نايل ألقيت قبض على فرج الله. قال جاي أنا، مجرد ما وصل اختليت فيه برا وقلت له هذا إنسان مريض، يعني لازم يعامل معاملة، يعني ما يتعامل معاملة سيئة أو يضاف عليه أو فوافقني الرجل. قعد معنا شرب قهوة وصار يناقشنا موضوع الوحدة وما الوحدة، وبعدين وشافنا نحن عم نتجاوب معه وعم نسايره وعم يعني عم نعامله معاملة حسنة. بجوز انه نحن خانة ممكن نقبل افكاره او نقبل وجهة نظره على الاقل. فقال انتم شباب لسه اول عمركم وما بتعرفوا لسه شو الوضع وشو الوضع العالمي والدولي. جمال عبد الناصر عنين امريكي قال ما كنا مألهين الاحجام عبد الناصر باول وحده. يعني يبدو لي انه مشكلتنا الاساسيه انه ما طورنا صيغه لنظام سياسي يستطيع ان يستوعب ويترجم التعدد السلطات. مجتمعنا من اكثر المجتمعات ثراء وتعددا بالعالم، والنظام السياسي من اكثر الانظمه وحيديه ومحافظه في الحقيقه. هاي عائق حقيقي امام التراكم المدني، امام التراكم الديمقراطي بمعنى الحقيقي، بمعنى انه المجتمع السوري يغدو مجتمع اكثر تفاهما مع ذاته، اكثر تصالحا واقل قلقا. هذا القلق على فكره ظاهر تاريخيا للانقلابات العسكريه، يعني الانقلابات لا تعكس فقط صراع على السلطه بين نخب او بين تيارات عسكريه ومدنيه او بين حمله ايديولوجيات متعدده. الانقلابات العسكريه كانت تعكس ما هو اعمق، انه الهويه السوريه بذات قلق. السوريين غير متقبلين لما هم عليه، ثم انه محاوله لتطوير نظام سياسي اقدر على التكيف واقدر على الاستجابه الايجابيه للضغوط. لحد اليوم ما نجحنا للاسف. بس بشرفي انك انت جاسوس. لا أحد يعرف اسمه، عنوان سكنه، ما هو مرتبه الشهري، وإلى أين يمضي بخطواته الواثقة. ما نعرفه
ظهيرته في المقهى وغروبه عند تقاطع شارع الثورة. إنه الرجل المفرد، وفي الخلفية رجال يبتهلون إلى الله. الكل مدمج بالكل، لا أحد مفرد تحت تلك القبة. ثمة من يعلن احتضار الأحزاب، احتضار النقابات، احتضار الحياة السياسية في سوريا. الإسلاميون يعثرون على صيغة تتصل بمستقبلهم. ثمة وعد ينتظر، وعد إلهي، والكل يرقص حول وعده. ذات يوم ابتسمت الأرض فكانت سوريا. أما الآن هاكم يا دينها كيف تتثاءب وهي تشهق وتزفر رمادا. بأي مكان تتجه له تشعر أن الأبواب مقفلة، وإذا الأبواب مقفلة فيعني هو هذا سجن آخر حقيقة. رجع راح ورجع مرتين ثلاثة. رحت لقيت 3-4 ضباط من ضباط المخابرات السوريين محتارين شو بدهم يعملوا. الجثة حاطينها بغرفة ثانية، حاطين عليها ثلج. أنا ما شفتها أبدا. قلت لهم لازم نستدعي وكيل نيابي وطبيب شرعي مشان يشوف أسباب الوفاة ويحددها، يشوف مين المسؤول عن وفاته. أنا الزلمة على حسب ما فهمت من بعض العناصر إنه 12 ساعة ضرب نص المطعم عم يضرب مشان اعترف اشياء عم يطلب منه ابواب الخطيب. قلت له انا ما عاد ببطل الشغل، لانه هذا الزلمه هذا مو انسان عادي يعني. لا بعد 50 سنه يطالب فيه. قال شو الحل؟ قلت له الحل نخبر الطبيب الشرعي، نخبر السراج، عم نحمي السراج على الاقل. قال خبرنا للسراج. لا أريد أكثر من أن أجد شيء من بلادي التي كنت أبحث عنها. حرية الكلام، ولكن هناك من لا يريد أن يمارسها. شو اللي بدك إياه تاني؟ أيا يكن هذا صوتي، ما فيني أعلي ثاني. إيه أنا متعود ما أعلي صوتي بالمقهى. إيه. المقهى مكان لقاء مفتوح، وباعتبار المثقفين ما عندهم مقرات وما عندهم حزب والى اخره، فالمقهى هو مكان لقائهم، على الاقل لقائهم المباشر الشخصي. اذا كانت وسائل الاعلام هي مكان لقائهم كمبدعين ككتاب، يعني مكان لقاء انتاجاتهم وابداعاتهم. الحياه السياسيه بسوريا تتسم على الاقل بالنسبه للمعارضه بأن حياة نخب تفتقر إلى عمق شعبي إذا شئت. وبهالمعنى المثقفين هن جزء من حراك هذا النخب. إذا قارنت
حركتهم اليوم بحركتهم منذ 3 أو 4 سنوات ستجد أنها تراجعت قليلا، علما بأنهم من 3 4 سنوات وهم يلعبون دور تأصيلي في الحياة السياسية لسوريا، وعلما بأن المقهى أو هذا المكان الواسع هذا اللي هال 400 متر هدول كانوا هن نقطة التقاء هذا الدور التأصيلي، النقطة اللي تفاعل فيها هذا الدور التأصيلي بين المثقفين وترك أثره ونتائجه على الحياة العامة. هناك الشارع السوري شيء له علاقة بالعزوف أساسا عن العمل السياسي، ناس فاقدة الأمل بأحزاب تاريخية موجودة بالبلد. الأحزاب انقطعت أساسا عن الناس. بعتقد أنا أنه يعني الحياة العامة إذا بدك تحكي عنها كحياة سياسية تصبح للأسف الشديد أكثر فأكثر فقيرة أفقر، علما بأن الفرص التي يتيحها الظرف العام الدولي والداخلي والى آخره كان يجب أن تعطي للسياسة بعد أكبر وهامش أوسع. فرنسا أيضا هناك مجموعات ضغط، هناك يصغون إلى أخبار الحدث، غير أن سامي جمعة سيتابع حكايته. ليس ثمة من يعطل ذاكرة هذا الرجل. بيتخلصوا من الجثة، البعض اقترح انه يروح يرموها بالبحر. هذا انا هاي الاشياء علمتها فيما بعد، يعني ما حضرت المباحثات الثانية حقول لك عليها ابدا. بعض الاخر تزويده بالاسير، البعض اقترح انه يتاخذ مناع عرني وينحط في مغاره تتفجر المغاره. المهم انتصر رأي واحد من بلا اذكر اسمه موجود انه على خريطة الحياة، قصة اسيد. فكلف احد عناصر اسمه وجيه انطاكي بالعملية بارشاد بالعملية، اخذوا استاجروا بيت بفرشوسي يدوروا، جبدوا اسيد مركز، يعني اسيد صافي، يعني مو اسيد مخفف، يعني بيور. طيب نعم. انا ما احتجت فياجرا ولا احتجت غير شيء، ولا محتاجه ولا بستعملها يعني. سوريا بلد غير راضي بنفسه، هذا ينعكس على المستوى النفسي انه سوريا بلد غير راضي عن ذاته، والسوريين غير راضين عن ذاته. له علاقه بالتكوين التاريخي لسوريا. من الناحيه الجغرافيه الروايه السائده بين السوريين بانه نحن بلد تعرض لعمليه قصقصه ورسمت حدوده وكيانه بالقلم والمنحل، سواء اتفاقية سايكس-بيكو او هذا حسب الفكر القومي العربي، او من وجهة نظر القومية السورية تفكيك سوريا الكبرى الى كيانات. بما انه الطفل الاول ولد في سوريا، فانا ايضا في جانب ما، من ناحيه ما، من زاويه ما، انا ايضا سوري. بس انا لا اقيس المعايير القوميه والدينيه والطائفيه بالمنظار التقليدي. زمن طويل وانا ابحث، كنت اقول واناديك بما في الروح من وهوهه الخيل، فهل تسمعني؟ اني انادي، انا لا ابحث عن قبر جماعي ولكن عن بلادي. قطعا لا اتمنى بلادي ان تكون قبر جماعي، انا اريدها حدائق مليئه بالورود. انا ساغادر سوريا فورا اذا ما اشرب قهوه حلوه، ساغادر سوريا فورا. جبنا قهوه ساده بمعيتها، عفوا قهوه حلوه بمعيتها. كنت تلاقي دائما بالخمسينات والستينات بكل حارة كان في مقهى. الغريب انه هذه المقاهي كلها اختفت، ولم يبقى بالشام كلها تقريبا غير مقهيين او 3. في سؤال بيتبادر للذهن، انه ليش اختفت المقاهي؟ شو القصد من اختفائها؟ هذا سؤال. بنفس الوقت لما بتطلع حوالي عادة بالمقاهي بتلاقي ناس بيلعبوا طاولة وناس بيلعبوا شطرنج. بمقاهينا هون اختفى الشطرنج تقريبا لتنزل الطاولة مطرح. إذا تذكرنا شو قال هيكل قبل 40 سنة، إنه الغرب بيلاعبنا شطرنج، نحن منلاعب الغرب وإسرائيل بالطاولة المعتمدة على الحظ، واللي مفرداتها كلها فارسية أصلا غير عربية. الواحد بيسأل حاله ليش الطاولة مسيطرة على حياتنا بالمقاهي؟
بالخمسينات كانوا المثقفين المرتبطين بحركات حزبية هن الأشخاص الأبرز أو الرموز الأبرز للحياة بالمقهى. الآن المثقفين المستقلين الذين يلعبون دور عن طريق الثقافة باعتبارها حقل مستقل، والذين يترجمون هذا الدور الثقافي إلى شيء سياسي هن الوجوه السائدة، وبهالمعنى هناك خلاف حقيقي بينهم. أنا كنت أقعد في فندق الشام من 2000 صرنا نقعد هون، كل الكتاب والأدباء بيقعدوا هون والناس كلها بتقعد هون. ارتفاع الأسعار في الأماكن الثانية يعني فنجانهم 150 ليرة ما أي واحد بيدفعوا 150، يعني ما بيدفعوا إلا اللي مرتجي أو اللي معه مصاري أو الحرم. المسافة بين ما نحن نجلس الآن والبرلمان في سوريا قريبة جدا. بعتقد انه حاليا نحن بمرحله انتقاليه، في محاوله في مشاريع متعدده، لكن مشاريعنا القديمه فشلت او لم تستطع ان توجد صيغه سياسيه للتعبير عن ذاتها، صيغه سياسيه قبل الحياه، قبل التنافس، قبل التطوير، للتطور الذاتي. ظلت الصيغه مفروضه بالقصر من فوق. الان بعتقد انه المرحله الانتقاليه مرحله اعاده بلورة الكيانيه السوريه، اعاده بلورة الوطنيه السوريه بالاحرى بدون تشنج. يعني ما حد لا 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 هذا شو بدهم يشكلوا خطوره على شو يعني هن اصحاب فكر، اصحاب راي، وموجود الان يعني كثر خارج السجون والمعتقلات وبيحكوا لا والله للاسف للاسف ما قريته لا والله. شكرا. أبو الحكم للجميع، ظلاله تتوزع على الكل. بمقدورك استدانة فنجان قهوة، وبوسعه أن ينسى ديونه أيضا. نادل كاريزما بمشي 9 ساعات، مسافة المحل 30-40 متر، بعد 9 ساعات قديش بروح بمشي تقريبا شيء 10-15 كيلومتر يوميا. كم كيلومتر قاطع؟ 15 كل يوم 15 كيلومتر بالشهر. بال10 ايام 450، بالشهر 1400، بالسنه 30 سنه معناته ماشي بيمشي من هون لامريكا. يعني حل من الخارج رح يكون لمصلحه الخارج، ما بيحتاج اطلاقا لانه نهدر وقتنا عليه، ليس هناك حل من الخارج. في الحقيقه لم يبقى لي ابواب الا ابواب اوروبا مفتوحه لي وسافرت كثيرا، ولكن مع ذلك انا ارى المنفى وجه اخر للسجن. لا اريد ان اعيش في الخارج، وفي الداخل الشروط لا استطيع ان اقول لا تتيح حياه، لا تتيح حد ادنى الحقيقه من الحياه. ومع ذلك يبدو لي ان للامل افراس وحشيه لا تهدأ ولا تتعب ولا تكف عن الصهيل. النداء الأخير لسادة الركاب المهاجرين إلى على وجود طائرة الخطوط الجوية الخليجية. يرجى محاولة سادة الركاب التوجه إلى البوابة الثانية. مطار دمشق الدولي. ثمة امرأة عبرت أمام زجاج المقهى. قيل لاحقا أنها غادرت من بوابة هذا المطار تاركة كرسي الشاعر فارغا. كرسي فارغ وقصيدة معلقة في فراغ المقهى.